دونك غندوزو هذا درنا باسيون، غنحاول نمشي نعمر لا طابل رونديفو. هانتوما رونديفو نشوفو اول حاجه قبل ما نفكر نعمر طاب مانيوالمون خصني نشوف شنو هما، واش فيها ديك لي اترونجي. دونك هذا هو ليدونتيفون باسيون، يعني قبل ما نعمر رونديفو خصني يكون عندي ديجا دي باسيون اللي غنخدم عليهم، لان ميمكنش ندخل لو رونديفو ديال شي باسيون ما كاينش. وحنا لحد الان شحال عندنا باسيون؟ عندنا جوج، واحد وجوج. يعني هنا في رونديفو لي فالور اللي يمكن لي ندير هنا ميمكنليش ندير ثلاثه. دارت ثلاثه نورمالمون ثلاثه ما خصهاش دوز. علاش؟ لان ما كاينش شي باسيون لي دونتيفون ديالو ثلاثه. هذا شنو كيعني؟ كيعني اننا ما سيليكسيونيناش باسيون اي رونديفو. نورمالمون هاد بيمون، هاي العلاقه ما بين باسيون رونديفو فين هي؟ هي هادي. كليك عليها نشوف شنو فيها. خصنا نديرو هادي وخصنا نديرو هادي ونديرو اوكي. اوكي الموتور لا طابل اي اوفرت باغ نوتر بيرسون. دونك شنو من طابل؟ ماشي خصني نفيرمي لي طابل اللي غنخدم عليهم. فيرمي لا طابل رونديفو، لا طابل دونك نفيرمي هادي. نو ما باغيش نسجلو، حنا باغيين غير نفيرميو. ديجا هي واش تسجل. نمشي للغولاسيون. هنا خصني ديما نحاول نبقى نديرها كليك mettre en cascade les champs et effacer en cascade les enregistrements. Ok, le moteur de base n'est pas véritable rendez-vous qui est déjà utilisé par notre personne. Il est utilisé. Rendez-vous. Ah, il y a un petit ferme. Donc, غنمشي كليكي نقول له هادي، نقول له هادي. نعاودو هادو شنو كيعني؟ هادو كيخليو ان لي دوني اللي كيكونوا عندنا في لاباز دوني يكونوا منطقيين. ماشي باغ اكزومبل انا ميمكنليش نلقى شي رونديفو ليدونتيفيون ديال الباسيون ديالو شي واحد ما كاينش. نلقى عنده ليدونتيفيون ديال الباسيون راه 3 وما عنديش اصلا شي باسيون رقم 3. يعني هذا الضوء ديال من؟ ديال هاد ابليكي لانتيغريتي ريفيرونسيال. ميتر اجور اون كاسكاد لي شون، بمعنى الا مشيت عند ديك الباسيون ليدونتيفيون ديالو جوج رديت له ليدونتيفيون ديالو 3، هذاك جوج ديجا عنده دي رونديفو وديجا دار دي بايمون ديجا. دونك شنو غيوقع؟ غيولي هادشي عندي لي دوني اللي عندي هي غالطين. ميتر اجور اون كاسكاد سافو دير الا مشيت انا موديفيت الباسيون هنايا وكان باسيون ليما كلا اترونجير شي طابق اخرى اوتوماتيكمون غيتموديفي هنايا في رونديفو. فهاد دي باسيون غيتموديفي راسو. الا بدلت هذا كان جوج وليتو 7 غيولي هنا 7 اوتوماتيكمون. وهذه اصح باش ما كنفقدوش العلاقه ما بين لي طابل ديالنا. effacer en cascade les enregistrements correspondants. بمعنى تصور انا مشيت سوبريميت واحد الباسيون وداك الباسيون ديجا عنده دي رونديفو دار دي بايمون كذا عنده دي زوردونونس. اشنو يوقع؟ غتولي عندك دي رونديفو ديال شي واحد ما كاينش، عندك دي زوردونونس ديال شي واحد ما كاينش ديال. دونك هنايا هاد سوبريم افاسيون كاسكاد سافو دير لا الكلي بريمير ديال هادي الاساس ديال هادي مشى راه غتمشي معاه لا طابل رونديفو. ولا مشات الرونديفو شنو غيمشي معاه؟ غيمشي معاه فين مخدمين حنايا لايدي ديال الرونديفو مخدمينو هنايا غيمشي معاه اوردونونس وحنا ماشيين. يعني كيبقى يسوبريمي منهم كاملين جوسكا ان ديما كيكون عندي في لي باز دوني ديالي لي دوني صحاح. نديرو اوكي. Le moteur n'a pas perdu la passion car elle est déjà utilisée. Passion utilisée. Fin utiliser passion. Ok. Il n'y a pas accès sur le. Donc, ok, elle est déjà utilisée. Donc, on dit le ok. On ferme fermer fermer tout. Ça va? Relation. نمشي دابا نفتح لا غولاسيون كتفتح من هنا. هاي نمشي لهنا ماتر اوكي. دونك صافي دازت. نرجع للمود لي روكيت. دونك غنرجع دابا لا طابل ماشي بايمون رونديفو. غنكتب دابا هنايا باسيون رقم 3 ما عنديش. ندوز لونغسترومون اللي موراه. شوف ajouter ou modifier un car l'enregistrement associé recueilli dans la table passion. شتيو الميساج؟ يعني انا ميمكنليش نسجل هاد لا لين هذا. علاش؟ لان كنقول له هنا واحد الباسيون اللي ما كاينش. ولكن ديجا لي باسيون ماشي مشكل، راه عندنا ديجا جوج ديال لي باسيون نقدروا نستافدوا من الماغي ديالهم. ولكن لاسيستونت ما كاينش.
تحت لا طابل اسيستونت، يعني هنايا كاين كلي اترونجي ليدونتيفون ديال لاسيستونت، بمعنى ان خصني تا نعمر لاسيستونت عاد ندوز نعمر هاد لا لين هذا، غنمشي لاسيستونت. لابد يكون عندنا دي زاسيستونت اللي غنخدمو بهم. هنا غنديرلو هداك اوتو انكريمون، هنا لاسيستونت اسماء، برينون بي او ان، تليفون ديالها صافي هكا سميتو، ليميل اسماء arobase gmail.com، اي شوفوا l'adresse ديالها نرجس، فيل وموديفيكار لونسترومون ياش ما فيل فاس، باسورد، دونك هذا هو المود باس ديالها. Elle est, vous ne pouvez pas ajouter mon nom car l'enregistrement associé est recueilli dans la table rendez-vous. Normalement là ما خصهاش تكون هذا الميساج هذا، نرجعو للرونديفو. شنو هي اللي ركب؟ نرجعو نشوفو رونديفو. علاش نورمالمون خصو يجي لها car l'enregistrement associé est recueilli dans la table rendez-vous. اوكي نرجعو للرونديفو نشوفو علاش. عندي هنايا واحد enregistré، شنو علاقة؟ علاش عطاني رونديفو؟ نرجعو نشوفو لي غولاسيون. رونديفو ايدي اسيستونت واحد واحد، نو نورمالمون هنا دخلنا واحد لاسيستونت، ولكن هاد لاسيستونت مازال ما دارت حتى شي رونديفو. يعني هنايا هذا هنا كلي بريمير، دونك خصني ندير لونغسترومون ديال هادي عاد هادي. نرجع لاسيستونت، هادشي car recueilli dans la table car l'enregistrement associé est recueilli. L'enregistrement associé. نسجل هادو بعدا نشوفو واش هادو هما اللي داو لنا باسيو. ها هو باسيو، نديرو واحد، نضرب واحد تيب ديالو غنديرو 30 ايطا ابس. تيب ديالو هنا كونسلطاسيون، ندير كونسلطاسيون سيون، ايطا نقولو ابس. هادو صحاح لوغ، هادي لوغ نورمالمون خصها تكون دو تيب اور. دونك هنايا حيت ما كيكونش ديك تيب اور خصنا نكتبو لوغ بيدينا 3.15 صافي. مشي هكا ايدي اسيستونت واحد، بري دو كونسلطاسيون هكا، اوردونونس car l'enregistrement c'est dans la table ordonnance. Donc prix consultation نديرو شحال؟ نديرو باغ اكزومبل 300. هنا دونك هادشي هذا شنو كيعني؟ نرجعو لا طابل اوردونونس.